اولا مساء الخير، ممكن تعرفونا بحالكم؟ مساء النور، سيدي محمد طاهر، السودان، ولاية كسلة. اسمي مريم صالح، سوداني ولاية كسلة. الاسم صالح محمد احمد عثمان، ولاية كسلة، منطقة ود شريفي. الاسم حاتم بله خلف الله عبد القادر حسن الكريم من المعهد شرق الكامنين، ولاية الجزيرة والمدني. طيب الاخوة السودانيين، طبعا صادف انه في زيارتكم دي اريتريا قاعدة تحتفل بعيد 22. ايش شعوركم لما تكونوا هنا وسط الشعب الاريتري والشعب الاريتري قاعد يحتفل بعيد الاستقلال؟ والله اولا نهنئ الفضائية الاريتريه لاتاحتها لنا هذه الفرصة، وأهنئ الشعب الاريتري الشقيق بعيد الاستقلال 22، وحاجه تمام والله يعني. حقيقة بهني الشعب الإريتري بعيد الاستقلال المجيد، وأهني كل الشعبين السوداني والإريتري بهذا العيد، ونترحم للشهداء والشعب الإريتري البطل. أهني. ايش شعورك انت؟ زيارتك دي صادفت بانه نحن قاعد نحتفل بعيد الاستقلال، شعورك شنو؟ والله شعوري لذيذ، وبلدكم سمحة كمان سنتني راغية. وهني الشعب الإريتري كثير يعني، والشعب السوداني. أهني التلفزيون الإريتري أولا، وحي الشعب الإريتري، وحي الشعب السوداني، ولزيارتنا لكم لإريتريا، وزيارة جميلة جدا جدا، وإن شاء الله حنجيكم زيارة ثاني وثاني وثالث ورابع وخامس، وإن شاء الله حنكرر لكم زيارتنا إن شاء الله. شكرا لكم. دي أول زيارة لكم هنا؟ أول زيارة، وجينا عرسان والحمد لله يعني صادفنا يعني البلد في أعياد وفي خير، بلد ديمقراطية وعدالة وما شاء الله يعني، ثقافة وسياحة وناس راغين وما شاء الله يعني. وما قلنا دي أول زيارة ليك هنا؟ دي الزيارة الرابعة، ويقولوا بختنا درعنا وسرحنا كبرتنا. طيب شكرا لكم، وإن شاء الله تحتفلوا معنا سنة ورا سنة إن شاء الله. طبعا زين، عالم جميل. شكرا لكم، شكرا لكم. اريتريا جميلة جدا وشعبها جميل، وهنيكم انتوا للتلفزيون الاريتري، والسلام عليكم وشكرا لكم. شكرا لكم، شكرا لكم، الله يخليكم.